عايشه باش نلعبوا مع بعضنا بنت ولد. عملنا شوية تحويرات باش ناخذوا اوراق من الكارته هذه، اللي يجيب اكثر هو المنتصر، والمنتصر بالنسبة لي انا اذا كان نربحك انا نعطيك الامتحان صعيب، واذا كان نخسر انا الامتحان يكون سهل. معناتها كان باش نعطيك مثلا بنت بحرف الجيم لازم تعطيني 3 في 5 ثواني، وفوق 5 ثواني تسمى خسرت. وكي نخسر؟ كي تخسر تنقول لك في الاخر عندي كوكتيل محضرة لك باش تشرب. اوه عليا باهي. هاي اختار ورقتك الاولى. هاي انا هاي ورقتي. حط ورقتي. انت اقل. انا اقل. باش نسالك بنت. طيب. سمي لي في 5 ثواني 3 اسامي بنت بحرف الباء. بيا، بوسينة، واه شبيني خسرت انا. خاطر مستانسه تعرف كيفاش بنت ولد. بلقيس. تي مستانسه بنت. déjà هذه جبت فيهم 2 نقاط. باهي اسمع 2 نقاط باهي ما يسالش. ما يسالش. باهي. اي مستانسه انا بنت ولد، بنت ولد جميل. طيب باش نمشيو للولد. هانا جايين باش نمشيو للولد. داي. هاي. هاي برا. حيلة ليه؟ ولد بس ولد سهل. هاي. بربي ما تعمليش كتن تن تن هذيك اللي هذيك هي الغسرة هي باش تتوتر بها. ها. ولد سمي 3 ولد بحرف الصاء. صفوان، صابر، صعيب سارة. شو انا نعاني صالح. اي باهي d'accord بل تو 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 تو. اسمع كي طلع زوز ديما امورك واضحة. حيلة ليه؟ حيلة ليه؟ انا معناتها نغلب فيه ويعطي فيه في الصعيب. احشم على روحك، تحشم على روحك. به نبات سهل، سمي 3 نباتات بحرف الزاء. زاء. زعتر، زعفران، زجنزبير. زجنزبير صحيحة. مش بالزي، مش بالزي. بالسي، بالسي. عندك هلا زعرور، عندك الزيتون. تي باهي. باهي، هاي. تي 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 عملت لي الواحد. هاي. والحيال؟ والله لا حيلت. انت حيلت توا. والله لا، والله لا حيلت، والله لا حيلت. voilà. ها. شنو هو ساعة؟ نبات ولا شنو؟ جماد. بر قول لي ساعة. سمي. 3. جماد بحرف القاء. قبعة، قصرية، قنج، كهو سيد. قطار. قطار. قلعة. اي. قنديل. كنت نقول حاجة. أما قصرية طريفة. به. هاي. اي شنو هذاك نحسبوه سهل؟ سهل سهل. حيوان. سمي 3 حيوانات بحرف الفاء. فار، فهد، فرزيت. برافو. الحيوان يتعدى. لعبتي. الفهد، الفيل، الفراشة. هاي تو نمشيو للبلد. bon فرزيت مش حيوان لا محالة mais bon. هاي. سمي. بيتنجموا قبل يكمل جملته ونرد نفس ومن بعد طاف طاف طاف. باهي. باهي. سمي 3 بلدان حرف الكاء. استنشق، رد النفس، طنطن. كندا، كوريا، الكيف. صحيح. تي مش بلاد الكيف mais bon ça va معناتها. اش مازال؟ مازال اسم شهرة. اسم شهرة. هاي برا. معناتها 3 اسامي شهرة حرف العاء. عاء. نفس. يا عاصي الحليلي، عبير موسي، عبلة كامل. عايشة بن أحمد. oui. نسيت روحي. اش مازال؟ تواضع هذيك. استنى، بنت، ولد، حيوان، نبات، عمل. عمل. والغشاش والله لا نغشها، والله لا نغش هذاك اللي يمشي بنيته، اللي يمشي بنيته هذاك. سمي. يعجبكشي مخسوره نحس روحي. ثلاثة عمل يبداو بحرف النون. هذه سهلة، هذه نجار، نحات، نيجي. شو نقولها؟ نيجي. نعرفيش. يعزف على الناي. اي bon، اخترت الحرف الحايسي ضيع لي تركيزي الكل. لا شوف لي حاجة أخرى. به نبدل لك مهنة أخرى، حرف آخر باش نبقاو في المهنة. voilà. حرف بالحق بليد. اي. alright. ايش معناتها جوكر؟ معناتها انت غالب. بس انت برا عجبتك قولي. باهي نعمل واحدة أخرى. alright. باهي. صعيب. عمل. عمل. اختار لي حرف آخر. سمي ثلاثة مهن حرف القاف. قفاف، قلاب. مهن. مهن يخلصوا عليها. نعملوا أكلة. أكلة. نقعد للصباح نعمل معك بنت وهالقدرة. أي. هاي سهلة، أكلة. سمي أكلة تبدأ بحرف الميم. مقرونة، مرمز، مدموجة. yes yes. كانت هذه عايشة بن أحمد في لعبة بنت ولد.